السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد على قناتي مطبخ الأطلسية. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم جبت لكم واحد الدواء خطير طبيعي وصحي بالنسبه للناس اللي كيعانيو من الكحبه. اول حاجه كناخذوا واحد الزليفه، كندير هنا 2 معالق كبار ديال عسل النحل. من الافضل انه يكون عسل النحل حر طبيعي. هاد العسل هذا خصو يكون حر من الاحسن باش كتنجح معنا هاد الوصفه 100%. من بعد ما كنضيف 2 معالق كبار كما قلت لكم ديال عسل النحل، كنضيف كما كتلاحظوا عسل النحل يكون عاقد وكيلصق بحال هكا، نحيدو غير بشويه. من بعد تنضيف معلقه صغيره ديال الكركم ولا الخرقوم، هذاك باش كنديروا المرقه. صراحه هذا لونتيبيوتيك خطير للكحبه، جربوه وصدقوني وردوا عليا في التعليق ديالكم. تنديروا معلقه صغيره، غير معلقه صغيره في 2 معالق كبار ديال عسل النحل كما قلت لكم. من بعد تنديروا غير نغيزه شويه ديال البزار، موصات تاع 3 معالق ديال البزار، غير باش كنهرسوا داك الذوق وكنعاونوا على هذا لونتيبيوتيك. هذا صراحه كيجي خطير خطير شي حاجه للكحبه، وخصوصا بما ان هذا الوقت ديال البرد الكحبه كلشي كتجي الكحبه. من بعد ما كنخلطوه بحال هذا الشكل، شوفوا اللون ديالو كيجي خطير. كنخليوه يرتاح تقريبا واحد 10 دقائق. من بعد تناخذوا معلقه الصباح ومعلقه في الليل، لا بالنسبه للكبار لا بالنسبه للصغار. الصغار يديروا معلقه صغيره والكبار تيديروا معلقه كبيره. البرد، الكحبه، سيل الانف، كلشي كيصلح ليه. تقريبا دوموها 3 ايام حتى ل 4 ايام، كونوا اكيدين ان هذه الوصفه غتنجح معكم 100%. وردوا لي في لي كومونتير. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، ودعموني بالاشتراك وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والعائله. دمتم في رعايه الله وحفظه، والى فيديو قادم ان شاء الله.